نقلب الكاميرا. باهي. هاي سيدي احنا توا هاكا وين المعتمدية، وين سوق لحد متاع حي الرياض. هاك نمشيو نبداو من هنايكا. امشي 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 مسالش. باهي خليني نقرب هكا شوي الكاميرا. باهي نمشي طول باش نصور الجماعة اللي قاعدة تشوف الكل. من بعد تالي نزيد نهبط لكم يا جماعة. هذا معمل مقرونة، هذا مش الشوارع متاع حي التعمير والحي الرياض الكل باش نمشي. تعديت توا على المدارس وعلى السيات، على البلايص في الشارع، على حيوط الكبار ما فماش تصور الرئيس. مشيت المعتمدية ما لقيتش، مدارس ما لقيتش، لسيات ما لقيتش. هانا على عين المكان، ها وين توا. ان شاء الله ما يتيحليش تليفون charge. ها وين قاعدة، اما نحاول هكا زرب شوية قبل ما نوصلوا يوفى ال charge. خلينا نفهموا علاش للتوا، علاش توا مازال قداش من نهار. عسلامة الناس الكل. بالله يا جماعة max partage، max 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 partage. اذا كان قص live راهو قص خاطر ال charge. خرجت comme par hasard، ها وين ندور عبارة لا فما انتخابات. كنت ندور في حي الرياض، مشيت لحي التعمير ومشيت وين المعتمدية. باهي هكا باش ما يقولوش غدوة يمشيو يلصقوا يقول لك هذه تكذب علينا ولا ما فهمش منها. الشوارع خنفوتوا شوية تو نزيد نفوت الوحدة وندور لكم الكاميرا. باهي باش ما يقولوش هي تكذب علينا وكذا، واحنا معلقين وما معلقين، ما فماش تصاور جملة. سامحوني على الضوء ما فماش. اللي هما علقوا راه فماش حتى flyer للرئيس. ما فماش عبارة، فماش انتخابات رئاسية. ما نعرفش وين فيها الحرب الانتخابات. هذايا علاش نوري فيكم انا في حي الرياض، خاطر اكبر معتمديه. لحظة خلينا ندور لكم الكاميرا. باهي هذا توا حي الرياض، توا داخلين فيه اكبر معتمديه، ثاني اكبر ولا ثالث اكبر معتمديه في تونس كاملة. باهي شوفوا تلقاوش تصويرة الرئيس، شوف تلقاوش flyer متاعو. est-ce que احنا في حملة انتخابية والا احنا وين؟ باهي امشي. باش نزيد نمشي بكم توا وين الليسيات. احنا جينا على اساس باش نعملوها يا خويا، قال لك انت خدي. فما ناس مسؤولين هما اللي مسؤولين اللي يعملوا ال flyer ويعمل كذا، اللي هذا خايف على روحه على قوانين الانتخابية، قوانين نتاع الانتخابات. سامحوني مش نقراك. باهي شوفوا الحيط هذا، هذا وين؟ هذا اكبر معمل حيط كبير تلقاوش فيه، انا مكبره ها، تلقاوش فيه حتى les notes نتاع 1 2 3 فيهمش. ها اخسر هذا في حي الرياض راهو. ها يعني en principe لهنايا شارع طريق رئيسي، يعني تتعلق فيه les flyers ما فماش. ها شارع التوفيق ما زاد حدث ولا حرج، حدث ولا حرج، فضيحة. تعرفوا فضيحة؟ فضيحة. باكش تقولوا بثينة تكذب ولا حاجة. هاك هاك هاكا من هنا شارع، هذا شارع التوفيق. فهمتوا ولا لا يا جماعة؟ باهي امشي. ها نلقاوش هنايا حاجة معلقة يا جماعة، تلقاوش حاجة معلقة على الرئيس. باهي فين يا ولادي؟ قولوا لي احنا في انتخابات ولا شنية؟ برسم ميمتكم قولوا لي. البارح بلال مشى يدور لما رصت له هو وجماعة، اليوم مشاو واتصلوا وهبطوا علقوا. اي سوسة ما نعرفش. هاي ما قريب نوصلوا. باش نمشيو. هذايا زاد اكبر lycée. هاكا سنة هذه البلاصة، هذا rond-point. باش ندورو هذا ال lycée. باش نوريكم باش ما تقولوش تكذب. هاي نمشي. باش نهبط، نزيد نهبط اصل من الكرهبة ونزيد نوريكم قدام القدام. هذه تعدينا عليها القدام ما فماش. هاكا ال lycée معروف. هاكا فما الارقام، وين الارقام فارغة. هاي لحظة لحظة لحظة. هاكا شوف استنى. هاي لحظة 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 لحظة. هاكا الارقام ريتوها، الارقام فارغة ولا ليه؟ هاكا فما نجوم، نجوم اكا ما فما شيء. وينهم الجماعة اللي لاهين بحملة الرئيس؟ وينهم؟ في سبات عميق ولا شنو؟ في سوسة هاكا قالك في معظم المناطق معناتها صايرة نفس الحكاية. هاو باش نزيدو نرجعوا للمدارس. هذه اكبر معتمدية في حي الرياض. هاو باش يزيد يقص بيا، اما نحاول حاول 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 نجريو شوية. لاباس لاباس لاباس، حتى كان قص علينا من الاخر والمفيد وصلنا ال message. ودي امشي double عليه، كان جيت انا السوق راني صيفت ودبلت عليه. احباني 5%. ما جبتش ال chargeur، مشاش في بالي انا باش نحل توا live. العزيز ولاد الساحل هم الوحيدين ما يحبوش قيس سعيد. هاكا نقول لك انا المسؤولين ناعسين، اللي شادين الحملة. بنتي double عليه ناعس هذا راه. الشعب ما عنده حتى هاك هذا تلقاوش تصويرة الرئيس. هاكا شوفوا، ها شوف، ها هما كلهم البلايص هذا. هاكا ريتو هذا البلايص كلها محلات تجارية. تلقاوش تصويرة الرئيس. لحظة لحظة، تلقاوش تصويرة. هاو الجامع. ها امشي قدام، امشي امشي امشي. في شوفوا في سا lycée. ها ولا هنا باش نوريكم المدرسة الأخرى. تلقاوش تصويرة الرئيس. هاي هاني وثقت لكم انا باش ما يقولوش احنا كيفاش. هاي هذه مدرسة. هاكا هذه، هاكا حيط الساعة من هنا باش ما فيهوش باهي. باش نمشيو من هنا، نمشيو. شوف شوف الزبلة، شوفي ما شاء الله على الزبلة. شوفوا حاشاكم. هاي هاي يمشي. ها هاكا هاي هاوي. نمشيو lycée الاخر ان شاء الله ما يقصش عليا يا ولادي. قيس سعيد والله العظيم يا ناجح ناجح. حبيته كرهته خدمته رقدته باش ينجح قيس سعيد ينجح. خاطر الناس ما تمشيش بتصاور، تمشي قيس سعيد موجود في القلوب. اجبد باهي ولا امان يا جماعة بالله يشيروا شيء، قلت شيروا بارتاجيو ال live. فما حد يفهم. باش ننتخبوه. يلا لحظة لحظة، هانا وصلنا للل lycée الآخرين. إن شاء الله احنا ناس ماهيش باش والله ماخذين مسؤولية. أولاد المسار، أنا ما نحكيش على روحي رانية، نحكي على الأولاد اللي خدموا قبل مع الرئيس واللي خدموا حملة الرئيس. ما ناداهم حد، ما فهمتش علاش يناديو في ناس اخرين اللي هما راقدين في سبات عميق. باهي هذا lycée اخر، هذا هاكا lycée ابن رشد. voilà يمشي يا ولد عمي، راقد لي ناعس لي. ها امشي يلا شوف تلقاوش ترى بالك انا ما نعرفش وما نشوفش. ها هذاك ال collège، هانو هذاك ال collège، هذاك ال collège هانو حيط طبي طول ما في حتى شيء. قصقص من هنا. جيتنا كربة جيت نعملوا direct. ان شاء الله ان شاء الله ما يقصش عليا بركة. هاكا ريتوها. هاكا ابيض ما فيه شيء. نرجعوا من lycée الاخرى ومن بعد ان شاء الله تشدنا للمدارس. هذا ال lycée الكبير. هذا اكبر معتمدين حي الرياض. وينهم؟ ها الفارغ ما فماش. شفتوا ولا؟ امشي قدام، امشي امشي. شفنا امشي امشي امشي. خليها. فما حتى تصويره للرئيس، ما فما حتى فلاير. ما فهمتش انا شنو مشكلتهم، علاش راقدين للتوا؟ يقول لك مازالت الحمله. يا معلم، اش مازالت الحمله؟ مازالت 20، 19، 18 يوم. اش من حمله مازالت؟ لحظه لحظه، ما عاد ما مازال. الله غالب، جينا في partie ظلمه، سامحوني. bon، وجهي تعرفوه لا محاله، اما يعيشكم يا جماعة، merci beaucoup. يا ربي ان شاء الله ما يقصش عليا ال charge في سنقص au moins قدام المدرسة بعد الدورة الأخرى. أنا توا وثقت باش العباد، apparemment باش يقص مزيان، باش العباد ما تكذبنيش، تقول لك لا خدمنا وركحنا وتتبلاو علينا. ما فما حتى تصويره. هاي هاي سيدك، هذه الدورة باهي. مش مشكل يا ولادي. علاش قلت لكم يا جماعة بجلة بكم انتم sur terrain. هاي هذا ماشي المدرسة الأخرى. هاي دور من هنا. وين المدرسة؟ هاي هاي. ان شاء الله يا ربي زدت كامل يوصلنا. ننتخبوا فيها. هذا ديما ينتخبوا فيها الجميع. هاي باهي، شوفوا، هاي هذه مدرسة أخرى. هاي دور منها، دور دور. هايك مدرسة. هاك النوامر، هاك هاك فارغ فارغة، ما فماش. هذا أكبر معتمدية. هاك ها الحيط الآخر، ها وين فما جامع، ها هذا الجامع ريتو ولا يا جماعة؟ normalement جامع. يلا ها وين ما فماش. ها هذا وثقنا خويا باش اللي مسؤول على الحملة واللي حط ناس ما همش قاعدين يخدموا. ما فهمتش علاش، وين نحبوا نوصلوا؟ سامحوني وكاهو في الكلمة، ما نحبش نقول انا. هاي لحظة، خلينا نوصلوا. مازالت مدرسة أخرى. كان وصلنا ال charge، كان ما وصلناش لا غالب علينا وعليكم. أنا المفيد message وصلته. أكبر معتمدية، ثاني أكبر ولا ثالث أكبر معتمدية في تونس كاملة، في اللي هي حي الرياسوسة. ما فماش حتى تصوير للأستاذ قيس سعيد. في حي التعمير كيف كيف ما فماش. مشيت حي التعمير وحي الرياض. شيء أسف وشيء بكي، وان شاء الله ولاد المسار. اعمل انت اش كيفاش اعمل انت الرئيس عنده ربي بالتصوير ولا من غير؟ هاني نعمل انا وخيك هيك علينا. ايش باش نعمل وليد عمي انا؟ فما قانون يا سيد، فما ناس مسؤولين راهو. ايش نعمل انا؟ ايه سامحني، انا كان جيت انا بدي هذا كل نجم نعمل. تولي هذا يقول لك نخاف من القوانين. ها يا ولادي، في حي الرياض فهم، جيت حي التعمير وحي الرياض. انا تو حي التعمير وحي الرياض. ندوا بالقائمين للحملة. احنا الليلة وين تحركوا بعد التنديد؟ يا بثينة، تصورتوا في قلب. ايه انا قلت لكم التصويرة في قلب الرئيس، في القلب الرئيس ماهوش بتصار. اما احنا مشكلتنا في الناس اللي تتباطأ. يا ولادي عندكم وقت يا خويا، نتحرك انا قبل الوقت، نتحرك مش مشكل. يعني حتى اللي ناجحين بين الاقاليم والجهات حبوا يتصلوا باش يخدموا، لقاو تليفونات مسكره، لقاو برشا حاجات زاده. ما نظلموش، كل واحد ياخذ حقه، فهمتوا؟ عنا زاد خونا حلمي في حي الرياض اتصل وقال لك تليفونات مسكره، حبوا باش يخدموا ما فماش. هاي فما مدرسه اخرى. هاي قاعدة ندور تو انا، والله قلت ماشية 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 قص.